les figures de style. دونك نبداو بفيغور d'analogie يعني اللي فيهم المقارنة أو التشبيه. premièrement غنبداو بلا comparaison. باش تفهموا لا comparaison تأملوا معي هذه الجمل: اسمين إيبيل كومين غاز، يعني اسمين جميلة كالوردة، يعني اسمين جميلة كالوردة. دونك استعملنا لو تيب دو كومباريزون اللي هي كوم، يعني اسمين جميلة كالوردة. دونك شبهنا اسمين أنها جميلة كالوردة، استعملنا لو تيب دو لا كومباريزون اللي هي كوم. ان اوتر اكزومبل: أحمد اي كوم الليون، يعني أحمد كالأسد، أحمد كالأسد. دونك شبهنا أحمد بأنه كالأسد واستعملنا لو تيب دو كومباريزون اللي هي كوم. كاينين يعني بلا كوم كاينين لي زوترو اوتيل دو لا كومباريزون، يعني في أي إكزامان ولا في أي جملة ولا في أي نص شفتي فيه كوم في شي جملة وقال لك في ليكزامان باغ اكزومبل استخرج ليا من النص واحد الجملة اللي فيها لا كومباريزون، غتشوف فيه كوم، عرف بلي لا كومباريزون. وكاينين لي زوترو اوتيل دو كومباريزون اللي هما غنشوفوهم دابا. لو تران اي بلو رابيد كو لا فواتور، يعني القطار اسرع بكثير من السياره. يعني كاين هنا بلوس بلوس كو، يعني هاد بلوس كو راها فيما غتشوفها عرف ديك الجمله اللي كاينه فيها بلوس كو راه لا كومباريزون وكيتسمى كومباراتيف دو سوبيريوريتي. وكاين باغ اكزومبل لي زونفون سون موان فور كو لي زادولت، يعني الاطفال اقل قوه من الناس البالغين، يعني من الناس الكبار. هذا كيتسمى كومباراتيف دانفيريوريتي اللي استعملنا فيه موان كو. وكاين ما ميغ ترافاي اوسي بيان كو مون بير، يعني الام ديالي حتى هي خدامه بحال با. دونك استعملنا هنا اوسي كو، وهذا كيتسمى كومباراتيف ديكاليتي. يعني ماشي مهم انكم تعرفوا سي كوا لا يعني كومباراتيف دو سوبيريوريتي دانفيريوريتي ديكاليتي. المهم انكم تعقلوا على كوم او بليس كو موان كو اوسي كو. وكاين غوسومبلي سومبلي، يعني تعقلوا على هادو. يعني مشيتو لإكزامان ولا في فرض اولا في شي نص اولا جمله وشفتوا فيهم هاد لي زوتيل هادو، عرفوا بان الجمله اللي نتوما كتشوفوها راه لا كومباريزون. ندوزو لا ميتافور. دونك باش تفهموا لا ميتافور تأملوا معي هذه الجمل: اسمين ايتين غاز، يعني اسمين وردة. او أحمد est un lion، أحمد أسد، يعني هو أسد. او il est un ange، هي ملكة. دونك كما كتلاحظوا أننا حيدنا سي كوا لا ميتافور. لا ميتافور هو est une comparaison sans le titre de la comparaison، هو ني تشبيه، يعني كنديروا به التشبيه ولكن بلا أداة ديال لا كومباريزون اللي فيها كوم بليس كو موان كو اوسي كو. هذا هو لا ميتافور. يعني كما كتلاحظوا أننا حيدنا ديك كوم هنا. ملي كتحيد كوم راه كيبقى لا ميتافور، ملي كدير كوم راه لا كومباريزون. نشوفوا ثالثا لا بيرسونيفيكاسيون. سي كوا لا بيرسونيفيكاسيون؟ تأمل معي هذه الجمل. لا بيرسونيفيكاسيون انك تاخذ الصفه ديال الانسان، الصفه ديال الانسان وكتعطيها لشي حاجه يعني غير عاقله، يعني جامده. باغ اكزومبل هنا لي جاردان دورمي اونكور، يعني ما زالت الحدائق نائمه. يعني كما كتلاحظوا اننا خدينا الصفه ديال الانسان اللي هي النوم اللي كاينه في الانسان وعطيناها للحدائق. لو سولي سوري، يعني الشمس تبتسم، خدينا الصفة ديال الإنسان اللي هي الابتسامة وعطيناها للشمس. لو سوار بلور، يعني الليل يبكي، يعني كيف ما كتلاحظوا أننا كناخدو داكشي ديال الإنسان وكنعطيوها لشي حاجة غير عاقلة أو لا جميلة. دوزو لا رابعا لا ليغوري. شنو هو لا ليغوري؟ هو est une figure de style qui permet de transformer une idée intouchable en quelque chose de touchable. يعني لا ليغوري هو انه كنحولوا واحد الفكره اللي هي انتوشابل ما يمكنناش نقيسوها لشي حاجه توشابل، يعني شي حاجه نقدر نقيسوها. بار اكزومبل كنسمعوا بلا ليبرتي اللي هي الحريه، يعني لا ليبرتي كنامنوا بها، يعني هي فكره عندنا في الدماغ ديالنا كنامنوا بها وكنعيشوها. ولكن الا قلت لك في الواقع باش كنمثلوا لا ليبرتي، دونك كنمثلوها بالحمامه البيضاء. هذا هو لا ليغوري. بار اكزومبل عندنا لا جوستيس، اللي كنقول لك لا جوستيس اللي هي العداله او المحكمه، العداله. دونك هي فكره كنامنوا بها، ملي كنقول لك
شنو هي لا جوستيس في الواقع ديالنا. غتشوف شي حاجه وتقول لي هذيك لا جوستيس. دونك هاد الصوره كيف ما كتشوفوا في هاد الصوره هذه، دونك هذه هي لا جوستيس، هاد الميزان هذا. دونك ملي غتشوف هاد الصوره هذه غتقول لي هذه هي العداله او لا المحكمه. دونك ندوزو فيغور داتينياسيون، يعني الفيغور ديال التخفيف. نبداو باول واحد اللي هو لا ليلوت. لا ليلوت شنو هو لا ليلوت؟ هي ان تقول القليل وتقصد الكثير. باغ اكزومبل نعطيو هاد لي زيكزامبل هادو. il n'est pas moche، يعني كنقول لك ليس قبيحا، يعني اش كتقصد بليس قبيحا؟ انه il est beau، يعني انه جميل. باغ اكزومبل كنقول لك il n'est pas lent، يعني بحال باغ اكزومبل شي تليفون كنقول لك ني با لون، ليس بطيئا. اش كتقصد بها؟ يعني ماشي ثقيل، يعني ليس بطيئا. اش كتقصد به؟ الي غابيد، يعني سريع. هذا هو لا لي لوط. باغ اكزومبل ناخذ مثال اخر. عندما يسالك احد كيف حالك تجيب لا باس، والمقصود هنا انك بحاله جيده. هذا هو لا لي لوط. وكاين لو فيغور اخر اللي هو لوفيميزم. سي كوا لوفيميزم؟ لوفيميزم مثلا مات والد زميلك وهو لا يعلم وتكلفت بنقل الخبر له، هل ستقول له مات أبوك هكذا مباشرة؟ طبعا لا. لتخفيف وقع الموت عليه نستعمل لوفيميزم. أقول له مثلا لقد ودعنا والدك أو لقد افتكره الله عز وجل. هذا هو لوفيميزم، يعني كدير تخفيف. دوزو لي زوترو فيغور. دونك لي فيغور دانسيستونس. ندخلو لي فيغور دانسيستونس. أول واحد غنبداو به هو ليبيربول، اللي هي ليكزاجيراسيون، المبالغة. دونك شوفوا معايا هذا المثال هذا. افيك ان كو الى تيي 60 بيرسون، يعني بضربة واحدة قتلت 60 شخصا. راه هذه مبالغة. نتكلم عن ليبيربول أو عن ليكزاجيراسيون. أو تقول لوالدتك مت جوعا، je meurs de faim، هذا سي اون hyperbole. أو لا تقول لفتاة je t'aime à la folie، يعني أحبك لحد بجنون. هذا سي ليبيربول أو ليكزاجيراسيون أو المبالغة المفرطة. نشوفوا ثانيا لانافور. دونك لانافور، تأمل معي هذه الجمل. جو باردوني، يعني الجملة هذه جو باردوني جو باردوني جو باردوني. لانافور شنو هو؟ هو انك تمشي واحد لافراز وكتلقى واحد يعني برونون بيرسونيل، او لا كتلقى واحد الفعل او لا واحد الكلمه ولا واحد الاسم كيتعاود لك في الاول ديال لافراز، ومشيتي الجمله الثانيه ولقيتي كيتعاود فيه، والجمله الثالثه. يعني في شاك فراز كيتعاود لينا داكشي اللي قلت لكم دابا، فراز ولا البرون بيرسونيل، المهم شي حاجه كتعاود لكم هنا. دونك هذا سي لانافور. ولا بحال هنا il marche il rit il pense، يعني تمشي تضحك تفكر. يعني اش كيتعاود لينا هنا في الاول في البدايه. دونك كيتعاود لينا ال. هذا هو لانافور. فيما تشوف في اي فراز في اي جمله شي حاجه كتعاود لك في البدايه، هذاك هو لانافور. ثالثا يعني لا ريبيتيسيون. يعني تامل معي هذه الجمله. La terre était grise، le blé était gris، le ciel était gris. دونك كيف ما كتشوفوا اننا كتعاود لينا واحد، يعني الارض كانت رماديه، القمح كان رمادي، السماء كانت رماديه. دونك كيف ما كتشوفوا اننا ما لقيناش في البدايه كيتعاود لينا شي حاجه. دونك ملي ما لقيناش في البدايه كيتعاود لينا شي اسم ولا برونون بيرسونيل او شي با كوا. دونك لقينا غريز داخله في الجمله ولقيناها هنا ولقيناها هنا، هذا كيتسمى لا ريبيتيسيون. هذا راه باين. المهم ما تلقاوش في البدايه، لقيتو في لو ديبي ديال شاك فراز، عرفوا باللي كتكلموا على لا نافور. ندوزو غراداسيون. دونك لا غراداسيون، لاحظ معي تطور الجمله الاتيه. لا غراداسيون هو التدرج. باغ اكزومبل هنا انا اموت، انا ميت، انا في القبر. كاين واحد لا غراداسيون ولا واحد التدرج. je meurs، je suis mort، je suis enterré. تعرف الكلمات تطورا تصاعديا، انها لا غراداسيون. يعني كاين لا غراداسيون كرواسون يعني تصاعدي، وكاين ديكرواسون اللي هو تنازلي. مثال آخر، إنه يمشي بل يجري بل يطير. يعني il marche il court il vole. هذا c'est une gradation وحتى هو راه croissant. وهكذا ندوزو لي زوترو فيغور، يعني لي فيغور دو بوزيسيون. نبداو بأول واحد اللي هو لونتيتاز. يعني تأمل معي هذه الجمل. autrefois j'étais libre،
maintenant je suis captif. هذا ديال لو dernier jour. قال لك autrefois يعني سابقا كنت حرا، الآن أنا مقيد أو أنا محبوس. دونك كيف ما كتشوفوا أن autrefois اللي هي سابقا الضد ديالها هي الآن، أو كنت يعني في الماضي، أو جو سوي يعني في الحاضر الضد ديالها، ليبر اللي هي حر، كابتيف مقيد او محبوس. دونك سي كوا لونتيتيز؟ لونتيتيز هو انك كتمشي للجمله وكتلقى فيها كلمه والضد ديالها. بحال هنا اوتروفوا الضد ديالها هي ماتنون، جيتي ليبر الضد ديالها هو جو سوي كابتيف. دونك ندوزو لثانيا لونتيفراز. سي كوا لونتيفراز؟ Donc, c'est une formulation orale ou écrite qui exprime le contraire de ce que l'on pense. C'est-à-dire, l'antiphrase هو واحد الجملة اللي كتعبر لينا اولا اللي كتعبر لينا على العكس ديال داكشي اللي بغينا نقولو. نشوفو مثال باش تفهمو. مثلا بعد معدل جوج في الرياضيات، 2/20، بعد معدل جوج في الرياضيات يقول لك أبوك 2 في الماط أو في الرياضيات، تبارك الله في عبقرية ولدي. يعني لونتيفراز فيه شوية ديال ليغوني، فيه شوية ديال السخرية. يعني deux en maths tu es un génie. نشوفو ان autre exemple في لونتيفراز. j'adore ta nouvelle coupe de cheveux اللي كتعني جو لا تروف horrible. يعني أقول لشخص أن تسريحة شعره أعجبتني، يعني لكن في الحقيقة فتسريحة شعره فظيعة، يعني خايبة. دونك هذا فيه شوية ديال ليغوني، فيه شوية ديال السخرية. هذا هو لونتيفراز. ندوزو لثالثا اللي هو لوكزيمور. باش تفهموا لوكزيمور لاحظ معي الجملتين une obscurité éclairante. اللي هو شنو هو لوكزيمور؟ هو انك تلقى جوج ديال الكلمتين متضادتين في واحد الجمله وما بيناتهمش فاصله. بحال هنا une obscurité éclairante يعني اضاءه اولا ظلام مضيء، ظلام اولا ظلمه مضيئه. يعني راه هذا سي اون اوكزيمور. اولا باغ اكزومبل ان كري سيلونسيو. سي كوا ان كري سيلونسيو؟ هو صراخ صامت. دونك هادو راه جوج كلمتين متضادتين وما حداهمش فاصله. هذا راه سي اون اوكزيمور، او بيان سي لوكزيمور ان كري سيلونسيو، صراخ صامت. دونك كلمتين متضادتين باش كنقولوا لهذا هو لوكزيمور. ندوزو لي زوترو فيغور. نشوفو لي فيغور دو رومبلاسمون. اول واحد نبداو به هو ميتونيمي. دونك بالنسبه للميتونيمي شنو هو؟ عندما تقول شربت كأسا منعشا، جي بيو ان فير، هل تقصد الكأس؟ واش كتقصد انك شربت الكأس؟ بالطبع لا، انت تقصد محتوى الكأس، الشاي او اللبن او العصير الى اخره. Ici on parle d'une métonymie. عندما تقول باريس نائمة الآن يعني باغي دور، أنت تقصد سكان باريس وليس المدينة هي النائمة. دوزو ثانيا سينيكدوت. شنو هو سينيكدوت؟ سينيكدوت عندما تقول طلبت يدها للزواج، جي دوموندي سا مان، أنت تقصد الفتاة كلها وليس فقط يدها. هذا هو سينيكدوت. أو لا، لبست جين جديد، جبورت ان نوفو جين. جين هو اسم نوع من الثوب، وأنا لا أقصد الثوب بل أقصد السروال المصنوع من هذا الثوب، وهكذا. ندوزو ثالثا اللي كيتسمى بيريفراز. البيريفراز سي كوا البيريفراز؟ مثلا nous avons visité la ville rouge، يعني زورنا المدينة الحمراء. يعني اش كنقصدو هنا بالمدينة الحمراء؟ هي مراكش اللي عندنا في المغرب هنا. دونك غنرومبلاسيو لا في روج بمراكش. يعني نقدر نقولو nous avons visité مراكش او لا nous avons visité la vie rouge. un autre exemple la vie lumière يعني المدينة المضيئة. اش كنقصدو بها؟ هي باغي، يعني باريس اللي كاينه في فرنسا. دونك اتمنى ان ينال هذا الدرس اعجابكم، ولا تنسوا مشاركته مع اصدقائكم، والى اللقاء.